هذه هي الديوانه، شوف داير هادشي. رحلة اليوم اللي غادي تكون نحو افريقيا. I going to Mauritania, Senegal, Mali. غادي نحاولوا نكتشفوا اكثر عدد ممكن من الدول الافريقية غير ب auto-stop. غنحاولوا نوصلوا ب auto-stop ان شاء الله. الطريق غادي بحال غادي في كولومبيا دابا، شي البلايص كاملين معروفين بالصباح. غادي تكون واحد من اخطر المغامرات اللي غندير في المسيرة ديالي. بمناسبة المنتخب المغربي اللي مشارك في Coupe d'Afrique، غادي نحاولوا نكتشفوا في نفس الوقت نسيبورتيو المنتخب. في نواظيبو كونوا اكيدين غادي تلقاو camping واعر في نواظيبو. هذا والله ما نشبعوا، والله ما نشبعوا بالرب، انا ما بقيتش غنشبع. الرحلة غادي تكون طويلة بزاف وشبعانه معلومات ومغامرات. Siri، what time is it now؟ It's 12:04. مع 12 25 ديسمبر غادي تبدا الرحلة ديالنا الى ابعد نقطة في افريقيا. الوجهة ديالنا الرسمية هي كوت ديفوار. غادي نحاولوا نكتشفوا اكثر عدد ممكن من الدول الافريقيه. انا دابا في تيزنيت، من هنا غادي تبدا المغامرة ديالنا من تيزنيت. الرحلة ديالنا غادي يكون معنا سي سيمو. عرف شباب. عرف براسك. معكم ستيمو كانون. قدرنا نوصلوا من تيزنيت لواحد الدوار هنا سميتو الركاده، اللي هو هذا كيف نواحي تيزنيت. Oui، ها الماء اتاي اشي كويس. قرعه ديال المحاربين. المهم. شربوا، غتكون شي حباري معاك. كي كنعمر لكم شي براد. لا صافي. شي دكيكه، الله، شكرا. الدكيكه كيعرضوا عليك اتاي، هذا يزيد اتاي صحراوي واعر. الرمايق ما كيبغوش يوقفوا. لا لا، غنديكم بلايصه غادي. ياك، عرفتي هنا شحال شيرنا والو ما بغاوش. لا لا، ما يوقفوا ليكش. ياك. دابا واحد القضية غنقول لك، هما كيخافوا بنادم على الشكاير، ما عارفه شنو هز فيهم. وهاد الطريق غادي بحال غادي في كولومبيا دابا، شي البلايص كاملين معروفين بالصباح. معروفين باش؟ السطله. السطله. كيدوزو السطله. الحمد لله اخويا وقفتي لينا بعدا. لا، هادشي اليوم الا وقفتوا هنا واصلين العيون ان شاء الله. ياك، درتي معنا الرب زوين. فيك خويا، عانك الله. دوز معنا. هاني مشكل. هو الدري اللي وصلنا. الله يكبر تحياتي بكم. له. عانكم الله، طريق السلامه، الله يوصلكم على الاخ خير. مروان، الله الا دار معنا مرحبا رب بكم. جابنا من تيزنيت القلمين. مرحبا. شوفوا عرفتي وحق الله احسن سطيفه في العالم. احسن سطيف، اجي جينا ميسوره. مفوجين. ميسوره من كل شيء. الطريق ديال الداخلة قال لك ضروري خص يكون عندك الملاحف الا بغيتي دوز، كل العجاج. هذا اللي فيه ثلاثة ياك؟ ثلاثة قل شوية، غير شوية. المهم كلشي 92 بحال 92. 90. ياك. ولا صافي، ودير معنا الشامان. ثمن 650. وحنا شارين عندك جوج عاوتاني. وتزاد ال rouleau ديالهم. خليها 600. لا يسير معانا. طول ما كان واحد. جوج، بغينا جوج نفس العبار. نفس العبار. صافي. واش هذا كيصورنا ولا؟ اه. كيصورنا هذا الشيء ولا لا؟ كيصورني انا ماشي. جينا مع الكاوري غديرها حتى فرنسا ان شاء الله. Say something. Hello, everybody. I'm from Poland. I'm going to Mauritania, Senegal, Mali. Me and my dog. Dog is named Yashu. حنا في طريقنا لطنطان شدونا ال gendarmes. السيد كيجري بزاف، هاد الكاوري اللي مشينا معاه كيطير السيد ولا عرف شنو غيشدو. راه قلتها ليه، قلت ليه انا راه حضي معاهم، راه كاين ال gendarmes هنا بزايد وكيديروا مخالفة ديال السرعه، ولكن تا هو بغا يكسيري، تا هو مشى. ولا تيسرات ان شاء الله نقدروا نضربوا معاه حتى لموريتانيا، حيت هو غادي لموريتانيا كوجهه وغادي يمشي عاوتاني حتى للسنغال. المهم نحاولوا ولا تيسرات معاه نوصلوا معاه حتى لموريتانيا، يكون خير ان شاء الله. هذه طريق كلميم، طريق عندهم زوينة بزاف، واحد فيهم واعرة. هادشي باش زوين auto-stop، كتشوف بزاف ديال الحوايج اللي زوينين في المغرب. How is thank you? شكرا. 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 Nothing more. And And nothing more. Just this. How is one, two, three, four. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. Moroccan bread، خبز. Oops. خبز. خبز. Morocco bread. خبز. I will teach you Moroccan language. هنا فين بتنا البارح؟ هاد la tente، هاد la tente حدانا. الجيران هادو هما الجيران اللي. شنو هي البنانه؟ هما عطاونا بنانه، جوج بنانات وعطاونا الليمون وكلشي. انت اللي كهرباء. حنا في طريقنا العيون دابا، غادي نسافروا عاوتاني مع طريق الدري اللي جينا معاه البارح من طنطان. لا ماشي من طنطان، جينا معاه من كلميم لطنطان، وواحد البلاصة هنايا خيمنا فيها سميتها الوطيه. طارق معنا. Where you going today? Today? العيون، say العيون. Lion, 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 lion. I going to lion. العيون. West Sahara. I going anyway where you want. السيمو واخد الحرية ديالو هنايا، جالس كيطيب ليه في الكرفان. طاري. شنو موجد لنا السيد؟ مرحبا بكم. ها انتم تقولوا لي. هادشي دابا غيتخوى على الكلب مسكين. This Moroccan tea. Take it. حطو لتحت. انت بعدا كتعطيه ليه فين غيشدو. خاصكم غير تعرفوا انه ملي فتنا كلميم حنا كنشوفوا غير هذا المنظر هذا زوين ان شاء الله. الصحراء قاحله تقريبا، الطريق كاملة كاين هذا المنظر هذا، واه غير الصحراء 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 الصحراء. باقي لنا تقريبا شي 150 كيلومتر باش نوصلوا للعيون. هذا النهار الثاني لينا مع طريق اللي غادي يوصلنا الرحلة هذه حتى العيون، نقدر يوصلنا حتى لموريتانيا، علاش لا. واحد الحاجة اللي اكتشفناها هنا في الطريق، حنا غاديين دابا للعيون، هو انه الطريق ديال طنطان افارقه بزاف كيجيو لهنايا، كيكونوا مهاجرين، كيكونوا خطر على الناس، حيت كيجيو groupات كبار بحال 16 واحد، كتلقى 12 واحد مجموعين، donc كيكون خطر بزاف على الناس. داكشي علاش بنادم الا كان باغي يدير هاد ال trajet هذا شي نهار ان شاء الله يرد البال مع المسالة هذه. حنا هنايا كنعمروا المازوت، ارتاحوا واحد شوية عاد نتحركوا، غادي حتى العيون، غادي حتى العيون ان شاء الله اليوم. شوف واحد المنظر كاين لتحت. حنا دابا باقيين في طريق العيون، باقي ما وصلناش زعما للداخله باش نشوفوا شو على بحر كاين زروقي، ولكن راه الدوخ راه منك الماء، الا مشيتي طحتي. ها انت شوف. واخيرا وصلنا للطرفايه، هنايا غادي نديرو واحد ال pause عاد نكملو طريقنا للعيون. دخلنا لهنا باش نقصيو، بغينا شي حاجة ناكلوها هنايا، street food ولا اللي كان. المهم دخلنا لهنايا الطرفايه نقصيو، وصلونا الطواجن، هو اختار اللحم قال لك، حنا اختارينا الدجاج. نقصيو الطاجين ديالنا دابا ونشدو الطريق عاوتاني. واخيرا دخلنا العيون، هذه هي المدينة اللي غادي نبقاو فيها هذا النهار، وغدا ان شاء الله غادي نشدو الطريق عاوتاني، وربما غادي نوصلوا الداخلة، ربما غادي يفوتوا، والله ما عرفنا حتى الان، باقي ما عارفين والو. اللي عجبني في العيون هو مدينة نقية بزاف، ما فيهاش الزبل نهائيا، الطريق ديالها نقية بزاف. نوض اصاحبي السيمو باقي ناس، يلا للداخله. صباح الخير عليكم، هذا النهار الثالث لينا في الرحلة نحو افريقيا. هنايا كانت الليلة ديالنا هنا في هنا، هذا الكليب تا هو مبرزع، باقي ما فطرنا باقي والو. دابا يلاه تقريبا شي 9 ديال الصباح، يلاه شرقت الشمس على البحر. stand. ورينا مع شنو قال لك هادي كيطير به، هادي داير بحال الباراشوت كيبقى يطير. I have everything, engine and everything. Yeah, I can fly. You can fly right now. Yeah. Go to Poland. مدينة بوجدور دابا دخلنا ليها، جينا من العيون لبوجدور تقريبا واحد 195 كيلومتر ضربناها دابا، وباقي لنا غادي نكملو حتى غادي نجلسو هنا، غادي نرتاحو شوية بوجدور وغادي نكملو هاد النهار حتى الداخل ان شاء الله. الطريق باقي لنا طويلة. حنا في بوجدور غادي ناكلو الكفتة، ها هي كيلو الكفتة شوية. شحال ديال الوقت تقريبا؟ والله ما عرفت، شي 10 ايام ماشي. صافي. Say hello to my friend. Hello for everybody. Dzień dobry wszystkim. Będziemy jedli teraz śniadanie. I'm hungry and later I need toilet. No, it's joke. شوية ديالنا ديال الكفتة وبصله ومطيشه. الله يحفظك. ها هي الكفتة ديالنا. طارق، what do you see? Big. Good. It's good for you. Yeah, I'm hungry now. غادي ندوقوا الكفتة ديالنا ديال بوجدور. حتى واعرة بزاف. هنا كيجيو ياكلوا صحاب الرميك بزاف. المهم واعرة حتى واعرة، المناظر ديالك، الناس هنا ظريفين. حنايا خلينا الداخلة كاملة وجينا نخيمو هنا. هاد خونا هذا والله يتولي خرج عليا، جابنا لهنايا. ها هو هذا خرج علينا، هذا عاجبو الحال عليا. Yeah, it's very good. The best. The No, best cheers. The best place on the West Sahara. هادشي راه عجبو الحال هنايا. هنايا ما بلياش هنايا حيت البرد، كاين البرد هنايا. تصور معايا، خلينا الدخلة كاملة و Maps عطاتنا كاين شي camping هنايا، وهادشي اللي لقينا. جينا ال Maps ما لقينا والو. هاد البلاصة كاملة ديال الصياده، البحارة كاملة، هاد البلاصة هادي كاملة ديال البحارة، ولكن واحد البرد، واحد البرد اللي راه ما يمكنش. راه لابسه غير هكا، غير حتى عكست نحل الشكاره ونبدا نجبد عشي في الحوايج. Donc هادي هي البلاصة اللي غنخيمو فيها هاد الليلة هادي. هنايا هادي كاملة غير الصياده. هنايا كاين مخزن وكثرة ديال الكلاب بزاف. جوج مرات والله الا جوج مرات هو كيغلط لنا في الطريق، جوج مرات. انا راه ما كنافقوش، جوج مرات هو كيجيبنا لهنا. عطينا اخويا Maps جابنا لهنا. في نواظبو كونوا اكيدين غتلقاو camping واعر في نواظبو. هذا والله ما نتبعو، والله ما نتبعو بالرب، انا ما بقيتش غنتبعو. انايا كنستسلم مع هاد خونا هذا. تخيل معايا خلينا الداخلة كاملة كاملة، شي الداخلة كاع اللي فيها les campings اللي فيها زوينين في الدخلة. شوف هاد خونا جا مبواق كيستسلم. It's Moroccan pancake, right? Yeah. From my mother. Yeah. لقينا هاد البلاصة هادي اللي خيمنا فيها، هي هادي كاينه خارجه على الداخلة شوية. كناكلو الروز، ها هو الروز. سيمو اخوان كيضرب الاندومي. اندومي bon. بريد اتاي. المهم هاد البلاصة هادي شوية مأمنه، حتى التليفونات كنشارجيو غير هنايا. ماشي هنايا في كانت الليلة ديالنا، جلسنا هنا يومين تقريبا، نعسنا وكملنا النهار ديالنا عاوتاني. هذا النهار الخامس لينا في الرحلة ديالنا. دابا شوية غادي نشدو الطريق ديال موريتانيا. حاليا حنا وصلنا لحدود الكركارات. حنا دابا كنتسناو باش ندوزو. قضية عامرة بزاف، قضية الطوموبيلات هنايا بزاف ديال الكاميونات ديال الساعة.